عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال والصحه تكون جيده. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم اللي جيت نحضر معكم فيه واحد الفطيره بالجبن اللي كتجي اكثر من رائعه، بواحد العجين اللي ما كتدلك ما والو، ما فيها لا عذاب لا حتى حاجه. صدقوني كتجي رائعه في المذاق. تحضروها وقيت الفطور ديالكم ولا وقيت الغداء. خليكم معايا من اول الفيديو حتى الاخر ديال الفيديو، تبعوا معايا جميع المراحل، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها في البيوت ديالكم. وندوزو الطريقه ديال التحضير ونبداو على بركه الله. هنايا خديت واحد الكاسرونه، ضفت فيها كاس ديال الحليب، وزدت نص كاس ديال الماء. غادي نحط هاد الحليب حتى يدفى ليا فوق البوطه، غير كيدفى فقط، ماشي غنفيضوه. من بعد هنايا ما دفى ليا الحليب وضعته في هاد الاناء، وغادي نزيد عليه معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات او معجونه اللي متوفره عندكم، تخدموا بها. وغادي نزيد معلقه صغيره ديال السكر السنيده، وغادي نخلط هاد العناصر مزيان. من بعد ما غادي يتخلطوا غادي نخليو هاد الخليط حتى يرتاح مزيان وتفاعل ليا ديك الخميره مع السنيده ومع الحليب. المهم تخليوه حتى تفاعل. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما خليتها ارتاحت وكيف كتشوفوا الخميره تفاعلت، صافي. دابا هنايا غادي نزيد واحد 2 معالق كبارين ديال الزبده اللي شديتهم ذوبتهم، وتقدروا تزيدوا حتى 2 معالق ديال الزيت. وغادي نزيد الملح اللي كيبقى دائما كيف ما كنقول لكم على حسب الذوق. ومن بعد غنبدا نضيف الدقيق بالتدريج، وانايا كنجمع العجين ديالي. وكيف ما قلت لكم بالنسبه لهاد العجين راه ما كيتدلك ما والو، ما فيه لا عذاب لا حتى حاجه، وراه كيجي رائع. تحضروا به البيتزا، العجينه ديال البيتزا كتجي غزاله. القرص، الخبز ديال السندويتشات كذلك، البتي بان. المهم يعني تقدروا تستعملوه في بزاف ديال الحوايج، راه كيجي غزال وكيجي رطب، كيجي رائع. واللي زوين فيه انه ما فيه لا عذاب لا حتى حاجه، ما كتحتاجوش تدلكوه. غادي غير نجمع العجينه ديالي. من بعد ما كتجمع ليا العجينه كنحاول هكا نشكلها كويره، غير كنكورها هكا صافي، يعني ما كندلكوها ما حتى حاجه. وغادي نوضعها في واحد الاناء اللي غادي ناخذو ندهنو بواحد شويه ديال الزيت، باش ملي تخمر ليا هاد العجينه ما تلصقش ليا في داك الاناء. صافي من بعد غادي نغطي عليها بواحد البلاستيك الغذائي او تغطيو عليها بشي منديل وتخليوها ترتاح مزيان حتى يتضاعف الحجم ديالها. ضروري من هاد العمليه تخليوها تخمر مزيان. وهنايا غادي نحتاجو الفرماج باش غادي نعمرو هاد الفطيره ديالنا. وبطبيعه الحال الفرماج كيبقى لكم الاختيار اللي متواجد عندكم او لا اللي كتفضلوا تعمروا به، كيبقى لكم الاختيار. انايا متواجد عندي هاد 3 الانواع ديال الفرماج وهمايا باش غادي نعمر. وهنايا بديت كنحك هاد الفرماج. بالنسبه لكم انايا هنايا راني حكيته في الحكاكه رقيقه، كيعجبني الفرماج يكون هكا محك رقيق. وكيبقى لكم نتوما الاختيار، بغيتو تحكوه في الحكاكه الغليظه او الرقيقه. المهم راه يعني ديروا نتوما داكشي اللي يريحكم واللي تبغيو. وصافي هنايا غنبقى حتى نكمل هاد الكميه اللي عندي ديال الفرماج في الحكان. هانتوما معايا وخليكم معايا حتى الاخير ديال الفيديو. وهنايا من بعد ما ساليت الفرماج كامل في الحكان، صافي هنايا غندوزو العجينه اللي خمرات وخليتها ارتاحت مزيان كيف كتشوفوا معايا حتى تضاعف الحجم ديالها. هنايا حاولت نفرغها من داك الهواء اللي فيها، هكا ديتها وجبتها شويه. وغادي نقطع هاد العجينه على 2 ديال الكرات. بالنسبه لكم نتوما تقدروا ديروها حتى على 3، كيجيوكم هكا خبيزات صغارين، المهم متوسطين. انا راه جاوني خبيزات كبارين. صافي غنشدها كيف كتشوفوا معايا، راه كلشي مشروح في الفيديو. صافي كنحاول نسرح هاد العجينه غير هكا شويه ماشي بزاف، وكناخذ هذاك الفرماج كنوضعه في الداخل كيف ما ملي كنبغيو نعمرو الخبز او البطبوط بشي حشوه.
تماما نفس الطريقه، طريقه اللي سهله. صافي وكنبدا نجمع هاد الاطراف هادو، كنحاول نجمعها مزيان ونشكلها كويره ونقفلها كيف ما كتشوفوا معايا، طريقه اللي هي سهله. ونقادو حتى الكرة الثانية حتى هي نفس الطريقة، كنعمرها بالفرماج من الداخل وغادي نجمعها. المهم راه الفيديو شارح نفسه بنفسه، وكنتمنى حتى انا نكون كنوصل لكم الشرح مزيان. صافي غنبقى على هاد العملية حتى نسالي هاد الكويرات ديالي او الخبيبزات. نخليكم مع الفيديو ونرجع لكم من بعد. وهنايا من بعد ما ساليت صافي غنوضع هاد الكرات د العجينه في واحد البلاطو، وغادي نغطي عليهم ونخليهم حتى يرتاحوا شويه باش يجيونا ساهلين في التقراص ديالهم، او تقدروا ديك الساعه تخدموا بهم. هنايا من بعد ما ارتاحوا كيف ما كتشوفوا معايا، غادي ناخذ واحد الدلاك باش كيسهل علينا دغيا كتسرح لينا هاد الكره احسن ما كنقرصوها بيدينا. طريقه اللي هي سهله، يعني ما كنحتاجو لا نرشو لا طحين لا والو، راه كتجي العجينه هي هذيك ما كتلصق ما حتى شي حاجه. وصدقوني هاد العجينه راه كتجي بنينه وغزاله وكتجي مقطنه. كنتمنى تجربوها وتبقاو تستعملوها كيف قلت لكم في بزاف د الوصفات، ما بينهم العجينه د البيتزا كتجي غزاله بزاف بزاف، وكذلك الخبز السندويتشات الكورت بزاف د الحوايج كتجي رائعه رائعه بزاف. هنايا خديت لاطه د الفران، فرشت فيها الورق ديال الطبخ وحطيت هذيك الخبزه، كنحاول هكا نقرصها شويه مازال. المهم ما تكونش هي غليظه بزاف وما تكونش رقيقه بزاف. انا وريتكم هنايا شحال ديال الغلظ ديالها كيف ما كتشوفوا معايا، تقريبا كيف ما كيف الرق ديال ملي كنقرصوا البطبوط. صافي هنايا غادي ناخذ واحد صفار ديال البيض وزدت ليه شويه ديال الحليب، وغادي ندهن الوجه ديالها كامل بالبيض. بالنسبه لهاد الخبزه هادي ما كتحتاج دابا لا تخمر لا حتى حاجه، مباشره كتدخلوها للفران وكطيبوها وكتجي غزاله. وخا نبقى نشكر لكم فيها، كنتمنى تجربوها راه كتجي رائعه. صافي غندهن الوجه ديالها كامل بهاد صفر ديال البيض، ومن بعد غادي نرش عليها الفرماج من الفوق. وفي الاول انا راني غير نسيت تقبوها هكا شويه بفرشيط، عاد رشوا عليها الفرماج، انا نسيت وضفت الفرماج. المهم حتى الاخير عاد غادي نتقبها بالفرشيط. صافي كنحاول نرش عليها هكا الفرماج. و هنايا درت الفرماج الاحمر ودرت الموتزاريلا باش كتجي معلكه. كيف قلت لكم راه نتوما تستعملوا الفرماج اللي كتبغيو واللي كتفضلوا واللي متواجد عندكم. وهنايا رشيت شويه ديال البافو او بذور الخشخش، كيبقى هذا اختياري، بغيتو ديروه او ما بغيتوش، غير هو كيعطي منظر وكذلك مذاق ديالو زوين. كيف شفتوا معايا هنايا انا حتى الاخير عاد تقبتها بالفرشيط. ومن الاحسن تقبوها في الاول فاش ملي كترشوا كدهنوها بالبيض تقبوها بالفرشيط، ودخلتها مباشره للفران. وغادي نخليوها طيب عادي من التحت ومن الفوق. وهذه الثانيه رشيت عليها شويه ديال الزنجلان الابيض. صافي وغنخليهم يطيبوا من التحت ومن الفوق التحمر تاعهم عادي. وكيكون هذا الشكل النهائي ديالهم من بعد ما طابوا، راه كيجيو رائعين وكيجيو بنانين، وكيجي داك الفرماج معلق فيهم من الداخل ومن الفوق، وكيجي التحمر ديالهم زوين. كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا ان شاء الله، تقولوا لي الرأي ديالكم. وهنايا كنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. وقبل ما نمشي نبغي نقول لكم الا كنتو اول مره كتشوفوا قناتي كنتمنى تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش يبقى دائما يوصلكم كل جديد ديالي، وكذلك تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده. وخليتكم على خير الى فيديو اخر ان شاء الله مع وصفه جديده. السلام عليكم.